السلام عليكم. اليوم جينا نهضروا على هذيك ال code QR، على البطاقة الرمادية الجديدة. روحت دفعت انا البطاقة الرمادية باه نخرج بطاقة رمادية جديدة. عطاوني، قال لك عطاوني شهادة إدارية. هاي هذه شهادة إدارية. هاي ديت الشهادة الإدارية وديت السيارة تاعي للمهندس مناجم. شاف السيارة تاعي، عطاني هاوينا محضر، هاوينا PV تاعو، هاهو، ها مصلحة المناجم، فحص مطابقة المركبات. ها هذا هو محضر. خلصت 200,000، روحت جبت المحضر تاعي، راني في 10 ايام نقارع له. عاودت رجعت للبلدية وين نسكن باين ندفع نخرج ال carte grise الجديدة اللي فيها code QR. قال لك يا خويا لازم 17 numéro. قال لك عاود رجع لل ingénieur. عاود رجعت لل ingénieur، قال لك يا خويا انا ما نطيقش نزيدك نوامر من راسي، انا درت لك محضر باللي السيارة تاعك لاباس بها، خلاص. قال لي هنا خدمتي كبنت، خدمتي هنا حبست. قال لك روح للولاية جديده. روحنا للولاية وين ال carte grise، قال لك يا خويا هذا problème راه عندكم في البلديه، قال لك راه في الوزاره، قال لك حنا خاطينا. دروك الاداره، المهندس، وحنا الشعب قعدنا في الوسط. كيفاه؟ والله غير ندرينا، والله غير ندرينا. انا واحد من الناس ندريت، قيلت برا، والله غير في السخانه قيلت برا من المناجم للبلديه، من البلدية عاود للمناجم تاع الطاقة والمناجم، عاود الولايه، دائرة زموره، ولاية غليزان، ولاية غليزان. problème هذا ها محضر تاع المهندس خبير المناجم. carte grise ما بغاش تفوت، ما بغاوش يعطوني carte grise جديده. ها والحل. اذا بغيتو ربي جماعة بارطاجوا لنا هذا الفيديو. قال لك الحل راه عند الوزاره، وزارة النقل، ها في الوزاره. قال لك الا بغيتو ربي بارطاجوا لنا هذا الفيديو باه يلحق الصوت تاعي وتاع الناس اللي راهم عندهم نفس المشكل، باه يلحق هذا ال message. الا بغيتو ربي ديروا لنا حل في اقرب وقت باه نفرو امورنا. كاين اللي باغي يبيع سيارته، كاين اللي باغي يدور، كاين اللي باغي، واجركم على الله. سلام.